السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو اللي شويه سبيسيال. غادي تعرفوا علاش. اولا بعدا مرحبا بكم معايا في الفيديو. ما تنساوش الاشتراك، مشاركه الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وخصوصا البنات اللي باغيين يديروا شي حاجه في وجههم مازال ما زعموش. وفوالا، انا شخصيا كنخاف بزاف نخرب في وجه ديالي، ولكن مؤخرا زعمت باش نقاد حوايجبي. قلت انا نشوف زعما شنو غيوقع كاع. فكان عندي ما بين ميكرو شيدينغ وميكرو بليدينغ، فاختاريت ميكرو شيدينغ لانه ما يقرحش، ماشي بحال ميكرو شيدينغ ميكرو بليدينغ عفوا كيتقرحوا الناس. فمشيت لواحد المركز ديال التجميل هنايا في بوردو ودرت الميكرو شيدينغ اللي غادي تشوف النتيجه ديالو في التالي، ولكن هو نورمالمون كيبان النتيجه ديالو حتى مور 7 ايام، ومن بعد عاوتاني حتى كديروا الرتوج مور واحد الشهر ولا شهر وشويه. وبطبيعه الحال ملي تمشيو لشي مركز تجميل خصكم شي واحد اللي تثقوا فيه. سفيان انا كنعرفو ديجا، هو ميكاب ارتيست بوردو، كيخدم العرايسات، كيخدم المكياج وكيتقنو في الصراحه، وكذلك المشاطي والتسريحات ديال العرايسات كذلك كيتقنهم. وبطبيعه الحال هذا الشيء ديال التقنيات ديال التجميل، ميكرو شيدينغ وهذا التخربيق هذا كامل. فوالا انا محيت وجهي اول مره، ما زعمتش عند اي شخص، قلت شي واحد كنعرفو كما كيقولوا احسن من اللي ما كنعرفوش، وشي شخص اللي كنعرف يعني الخدمه ديالو ديجا شفتها. بون انا غادي نوريكم، نخليكم تفرجوا معايا في هذا الفيديو تكتشفوا شويه شنو درنا. بالنسبه ليه هو كيخدم حاليا في بوردو، ولكن غادي يستقر في المغرب ان شاء الله. بغى يستقر في المغرب حيت هاد الخدمه ديال التجميل وميكاب ارتيست عندها الافاق في المغرب اكثر من اوروبا، حيت عندنا العراس كثر وداكشي، وكازا كما كتعرفوا دابا كازا مراكش الرباط هادشي ولا فيهم بزاف، والرجال ولاو كيخدموا اكثر من النساء في هذا الدومين هذا. وحتى العراس دابا في الانستغرام كتشوفوا دائما العرايسات كيجيبوا الاسماء المشهوره، ومنهم مثلا جواد قرانا ولا جواد بينغو، كاين بزاف المهم اللي كيديروا هذا التخربيق هذا في المغرب. نخليكم تفرجوا معايا في الفيديو. دونك دوكو ديجا اولا شكرا على الثقه اللي عطيتيني على حجبانك. دونك اليوم غندير لك ميكرو شيدينغ داكور. اللي هو سي ان ماكياج سيمي بيرمانون. شحال كيبقى دو 8 mois à 2 ans، ça dépend des peaux على حسب 8 mois à 2 ans. de 8 mois à 2 ans ça dépend. 8 شهور لعامين. Exactement. غيبقى donc de 8 à 2 ans. Faudra faire des retouches parce que ça se يعني غيتمحى بالوقت. غادي ندير الغوتوش. جي عندي. وسينو الا بغيت نخليه يمشي ترونكيل. بيان سور تقدري تخليه يمشي ترونكيل، ومن يمشي يبقاو الحجباني كيما يرجعوا للناتور. Exactement. Parce que là, c'est vraiment le micro-shading. Mais je sais pas, le micro-bleeding, c'est un effet poudré. Il n'est pas lié à le maquillage, il n'est pas poil à poil. Voilà. Exactement. Non, c'est un effet poudré. Pas lié à le maquillage. D'accord. Mais justement, les sourcils, justement, faut que ça adoucisse le regard. Faut pas que ça يعني ما خاصش يعني يرد وجهك يعني بالعربية ما عرفتش كنقول يعني وجهك قبيح. Voilà, exactement. Donc d'abord, je vais désinfecter avant et je vais نرسمو. exactement ونرسمو ومن بعد داكور. تابعونا. تابعونا وبقى معنا. الصراحه ملي شفتو لابس بحال هكاك صحابني راني فشي عمليه جراحيه الله يحفظك كنت غادي نهرب. ساكن ما يرم ما قال احتياج النار سنة قال بوقت قال دينينا قال ساكن ما يرم ما قال بلان ديسبوار، راه موتيفي وباغي نمشي للمغرب وفرحان. راه لحقاش ماشي غير جيتو وي صافي لونطون كنت ما دي صادي شي عام وكثر. انا صافي لونطون وراه خدمت في المغرب. دبي سير عجبتني، مشيت لها 3 الخطرات، ولكن على الخدمه المغرب كتعجبني احسن يعني. في المغرب خدمه الطوب زعما صراحه لا كاينه خدمه مي ما مزيانه. كنقولهاش بزاف لحقاش بزاف ديال الناس كيقولوا لي لا المغرب بيان سور اون مو ديزونكوراج بوكو اكزاكتومون، ولكن انا لا بالعكس لحقاش في اي بلاد عندك شي حوايج زوينين وشي حوايج خايبين يعني. اي بلاد المغرب يمشي في يدير بلاصتك.
يسوفي دير بلاصتك exactement. سيتو. ولا بوش الوغاي ما تجاوبش شي غير ما مغربيه تثقش في نو. كل شيء. من يجي في المغرب في شي عرس ويصاوب شي عروسه يقول لها شكون جبتي، تقول لهم جبت فلان، صاحبتها تزوج تبغي تجيبو بحال اللي كيوقع هنايا. راه شفتي تي مال هذوك منين طلع راه الناس داروا الزبابل تاع الفلوس. باوي الله يزيد لهم ما شاء الله. الله يسهل عليهم. الله وي يسهل ما على سالش الجميع. حد. الله يسهل عليهم. باوي كاع لي ميك اب ارتست في المغرب اللي معروفين تبارك الله وصلوا على النبي، يعني وصلوا عندهم الفلوس سفيان تا هو يدير بلاصتو. بلاصتهم عندهم بزاف د الحوايج. تاع المغرب هاد الخدمه صراحه خدمه. انا واحد الوقت كنت كنفكر نمشي ندير صالون في المغرب، لكن ما خصك تجلس تقابلوا. انا ملي مشيت ديال سونيا النقادي وديال فرح فارابيا راه ماشي الزعاقه، يعني خسروا الفلوس على لي صالون ديالهم، راه ماشي خيبيش ولا خنتيشه بنتيشه، راهم دايرين دي فغي صالون خاسرين عليهم الفلوس. يعني ملي كتدخلي كتحسي براسك واحد البلاصه دو لوكس وعارفه بلي لي بري غادي يكونوا طالعين. وي كاينين صالونات واعرين في المغرب صراحه. الله كاين قبل ومن بعد قريت عليه ودرت ليكسبيريونس ديالي. فاش درت ليكسبيريونس ديالي يعني قلت نمشي للمغرب. يعني بعدا اصلا قبل ما ندير ليكسبيريونس ديالي يعني كنت ديجا باغي نمشي للمغرب. داكا فين كاع لي بيي اللي خدمت فيهم سفيان؟ اسبانيول، برشلونة، امارات، المغرب، كازابلانكا، الرباط، وشنو هولندا، بلجيكا لا بلجيكا لا هولندا. انا كاع جو في شونجي ما في، غادي نمشي من بوردو نيس ما كنعرفهاش، نخلي هنايا دار كبيره ونمشي لتما للتي دو، مازال ما لقيتش الكرا. سيتي اون افونتور كيما انا وبغيت نديرها، يجي لو كوراج دو الفير واخا ما تكونش مزيانه. دو فاسون الناس اللي كيقابلوا الناس ما كيديروا والو في حياتهم. هذا نعطيها نصيحه للكل تو الموند، اللي كيقابل الناس ما كيدير والو، كيبقى مقابل غير الناس. الوغ الواحد خصو يقابل راسو باش يوصل داكشي اللي بغاه وغياليزي اصلا الناس اللي تيهضروا في الناس راه ما عندهم ما يديروا. سي بوغ سا كيهضروا في الناس. شتي شي واحد يعني لاباس عليه عنده مشغول عنده المشاريع غيديها فيك، نو با دو تو ما يديهاش فيك، وبالعكس غيسجعك وتا هو راه الناس هضروا فيه قبل ما يبدي. دائما تبقاو تشوفوا لا بيوغرافي ديال الناس اللي ولاو لاباس عليهم، بحال داك مول دومينيز بيتزا دومينو، بحال مول ماكدونالد، KFC. قراو لي في ديال هادو غتشوفوا كيفاش وصلوا. راه كاين ان ليفر جوستومون على هادشي سابيل بير ريش بير بوفر. قريتو تو لا لو؟ وي مي ماشي قريتو ليفر، قريتو يعني دي كومون دي ريزومي اوديو. وي معروف. وي معروف هذا. ابو الغني لابو التالي معروف. Il a changé de vie à plein de personnes هذاك لو ليفر. وي كتعرف لا لوا داتراكسيون؟ نو. وكاين واحد لا لوا سميتها لا لوا دو ميريت. سي ان ليفر؟ لا سو بحال داكشي ديال التنميه البشريه ديال دابا. Du coup donc j'ai commencé à les dessiner qui j'avoue au niveau de la forme هكذا. ما سوبر. نبغيهمش انايا ترو غلط بزاف ديجا اصلا ما نقدروش دو توت فاسون فو فريمون سويف. حنايا راه حنا بقينا شي 3 ديال السوايع تقريبا ما بين المهم كاع دوك التقنيات اللي كان كيدير سفيان. انا بطبيعه الحال حاولت باش نختصرهم لكم في فيديو غير باش تشوفوا زعما التقنيات اللي استعمل وداك الشيء. مي سينو كما قلت لكم راه فريمون 3 ديال السوايع خصكم تديو معاكم على الاقل باش يعني باش يكون هادشي عادي. 3 سوايع 2 سوايع ونص العادي اي واحد كيديرها، اي مركز تجميل نورمالمون راه كيدير نفس المده. وفوالا غنخليكم عاوتاني تكملوا معايا تشوفوا تقنيات اخرين. هنايا دار كما كتشوفوا هذا البرودوي بزاف زعما باش يزيد يدخل ميم سوسون دي تكنيك. في التالي كتكون النتيجه زوينه، كتكوني راضيه على راسك. كما قلت لكم اهم حاجه تختاروا شخص ديجا شفتوه خدم
وشفتوا النتيجه عند الناس اخرين باش ما تندموش وصافي، حيت راه سومي بيرمانون، راه غيبقى فيكم على الاقل 8 شهور حتى العامين. ما يمكنش يكونوا عندك شي حاجه في وجهك ما عجبكش 8 شهور، غادي تعقدي. على داك الشيء من الاحسن تختاروا الناس اللي كيعجبكم خدمتهم. فوالا، وكنتمنى باش النتيجه التاليه تعجبكم حتى نتوما بحال اللي عجبتني. Le micro shading لسانا دونك دوكو واش عجبك؟ وي عجبني، سا شونج. تهنيت من القلم ديجا، ما كنعرفش نطراسي مي سورسي. فوالا، كلشي كتقولوها لي داير، كتقولي ما تعرفيش تسطريهم. اي فوالا، جاوك رائعين صراحه. غنعطيك هاد لا كريم سيكاتريزونت ديريها بوندون 7 جور. هاد الشويه غندير بوندو 7 جور. بوندون 7 جور غنعطيك l'applicateur aussi. اوكي. Il est où? Il est là, tu l'appliques avec ça pendant 7 jours. اوكي صراحه Du coup donc الشمس تو صاير. ماشي على الشمس هذا باش يسيكاتريزي. داكور C'est pour ça cicatrise. اوكي. Du coup donc واخا نديرو لا بروميير فوا aujourd'hui ولا demain؟ là maintenant dans 2 heures. داكور Dans 2 heures ديري. صافي سا مارش. Du coup donc voilà donc البنات انا سميتي سفيان، عندي 26 سنه، عايش في فرنسا وزايد فرنسا، ولكن كنت كنخدم ما بين فرنسا والمغرب، ودابا بقات لي شهرين باش نسكن في المغرب، غنعيش تماك غادي يستقر في كازابلانكا. في مي كازابلانكا. غادي يخدم بارتو او ماروك. في المغرب كامل ان شاء الله. عنده عرس ولا حيت هو كيدير العرايسات، كندير العرايس ميك اب ارتست. الوغ في العرايسات يقدر يبوجي في نابورت واكادير، جو سي با، مراكش، كازا، رابا، بارتو في المغرب، وجده، بارتو. دونك كندير لا كوافور العروسه والماكياج. انستغرام ديالي هو زيان سفيان بيوتي، ما عرفتش واش غتحطها لكم. زيان تحت، نحط لكم اللين تحت. زيان سفيان بيوتي، ولا باج يوتيوب ديالي سفيان بيوتي. سفيان بيوتي تتحطها لي نحطها غتحطها لكم، ولكن غنبدا بهاد لا فيديو وان شاء الله حتى شهر 11 فاش غنجي نسكن في المغرب اللي غنبدي فريمون اليوتيوب والعيشه ديالي جديده. غادي بارطاجي معكم المرحله ديال الانتقال ديالو من فرنسا، هو زيد فرنسا، المرحله ديال الانتقال من فرنسا للمغرب. يعني غادي يكري ابارطومون، غادي يأتتها، غادي يسكن تما، غادي يستقر تما، غادي يشارك معنا هاد لي زيتاب ويشوف واش عجباتو ولا ما عجباتوش الحياه في المغرب، واش بحال اللي كيعجبو الحال من كيمشيو اون فاكونس ولا سا شونج. كاين الحوايج زوينين وحوايج شينين، حتى هنايا في فرنسا راه سي با البارادي ماشي الجنه، فهمتي؟ يعني وي ولكن هنا ما انا كنشوف يسرقوكش. الحوايج زوينين في اي بلاصه، ما كنشوفش الحوايج شينين، بالعكس. هنا ما تسرقوش الاداره، ولكن يسرقوه الناس. الا بغى شي واحد يسرق وبالعكس انا جو تروف كو جو سي بلوس ان سيكوريتي او ماروك ولا هنا. يعني بحال مثلا تو كومبار لا غار ديال هنايا راك تقدر يقدروا يشفروك الناس وراهم يشفرونا بطبيعة الحال، ولكن في المغرب يا بوكو دو سيكوريتي الحمد لله في المغرب، والمغرب راه كيتقدم وسي مانيفيك كاين البوليسي بور كل واحد في المغرب. اكزاكتومون. نو فرانشمون نو فرانشمون ان شاء الله انا جو مون فيش. ماركي لا ديرنيير فوا في المغرب وجده بارتو فين بارتو فين كاين البوليس. نقول لكم سمحوا لي على الهضره ديالي. تو بار بيان. نو عادي بالعكس غادي تعجبهم. غتسرح ليا العربيه في المغرب ان شاء الله. وي غادي ماشي يسرحوا لك الهضره، غادي يسرحوا كلك تفلاشا. انا هو دائما كيمشي للمغرب الا لابيتود ياك. وي الي المهم شنو غادي نقول لكم، اون سويت بون كوراج لسفيان. ميرسي الله يحفظك، شكرا كنتي ان شاء الله سافيك بليزير. بروشين فوا ان شاء الله. شكرا كنتمناو لك الخير ان شاء الله، آمين. التوفيق شكراً. في المشروع ديالك، الله يكمل عليك بخير. على ماروكان كنقولوا الله يسخر الله يسخر. وي الله يسخر والله. الي حتى الفيديو يلا، ان شاء الله. سلامة. باي باي بسلامه. فوالا كتشوفوا هاد التصويره ديال النهار الاول. فوالا كان هكا، ولكن مع كما قلت لكم مع الوقت عاد كيبانوا احسن واحسن، حتى نعاود المره الجوجه ان شاء الله. ولا بريستاسيون كيكون داخل فيها المره الاولى والثانيه. تهلاو لي فراسكم حتى الفيديو الجاي.